إخوان، السلام عليكم. المهم اليوم جيت نقول لكم ندير واحد لا فيديو صغيرة باش نفيدكم على لي ديمارش اللي خصكم ديروهم باش دومونديو فيزا ايتوديون. المهم كما كتشوفوا هنايا عندنا هاد الفيشي جبتهم من السيت ديال الكونسولا لي دوكيومون ا برودوير. المهم هنايا الا بغيتو تيفيكتوي واحد لا دوموند ديال فيزا لون سيجور اون فرانس pour la poursuite ديال لي études. المهم tout d'abord il faut faire attention خصكم عندكم une préinscription ديال Campus France. Normalement هما غادي يحطوها في début juin إلا مازال ما يحطوهم. Les documents كاملين خصهم يكونوا en français. En plus dossier خصو يكون في داك l'ordre في هاد l'ordre اللي غادي تلقاو عليه الفورمulaire. المهم tout d'abord كاين واحد الفورمulaire اللي هو formulaire de demande de visa long séjour. هذا خصكم تعمروه. غادي ندير لكم اللين ديالو باش تيليشارجيوه. المهم ان توكا راني درت هنا واحد السكرين ها هو كما كتشوفوا. المهم هنايا هاد لومبلاسمون ماشي نتوما اللي تخدشوه، هنايا ديروا لو نون لو برينون لا دات دو نيسونس ليو دو نيسونس، مهم معلومات عاديين. هذا ريكتو فيرسو. المهم تعمروا هادشي كامل. الزاوج خصكم عندكم دو فوتو ديدونتيتي. المهم دو فوتو عاديين تصاور، وحده باش تلصقوها هنايا في فورمولير ديال دوموند دو فيزا بور لون سيجور فوتوغراف ديدونتيتي تلصق وحده تما، وحده تخليوها ديروها خليوها معاه. فيش دو رونسينمون رومبلي. مهم واحد لونفلوب يكون فيه تامبر، يكون فيه السميه والادريس ديالكم. اوكي دروك نمشيو لا بارتي ريسورس. الا كنت بورسيي المهم جيب لهم اتيستاسيون ديال الفيرسمون ديال لا بورس. سينو المهم الا كان الكارون ديالك، هذه هي الحاجه المهمه دروك غادي نهضروا على الكارون. الا كان الكارون ديالك في المغرب خصو يكون اب ولا ام ولا اخ ولا اخت ولا جد ولا جده ولا عم ولا خاله ولا عمه، المهم ولا خالك. اول حاجه خص تكون واحد لاتيستاسيون بونكير، المهم جيبوها بلا بنك ديال واحد ديبو دان اور دو ترانسفير بيرمانون، يعني يبقى دائما وتكون واحد لاتيستاسيون كوم كوا بحال اون بروف. المينيموم يبقى 400 4500 dirhams par mois à peu près 400 euros في لا دوري ديال السيجور. المهم لا باز ديال 10 mois pour une année scolaire ou universitaire. راكم عارفين يعني بلوس انا من الاحسن نقول لكم باسكو هاد الفورمولير جو بونس شويه قديم، من الاحسن نقول لكم او موان ديروا واحد، خصي تخليو واحد 7 ملايين يعني تخليوها من الاحسن، باسكو 4 ملايين و500 راه ما غادي دير لكم والو. Attestation de prise en charge de votre garant. Les attestations ديال prise en charge غادي تدخلوا لجوجل وتكتبوا موديل attestation prise en charge garant، تيليشارجيوها يعمرها يسنيها ديوها غاليزيوها. والمهم راكم راه عندكم pièce d'identité de votre garant، carte nationale ديالو recto verso، attestation de lien de parenté avec votre garant. الا كان الاب غير اكستري دو نيسونس وهو مع الاخر يعني عارفوا بلي الاب. الا ما كانش الاب ولا الخاله غادي تديو بحال الا كانت خالتكم تديو ليكستري دو نيسونس ديالكم مع ديال الجده ديالك باش يعرفوا بلي خالتك، وهما غيديروا لكم واحد لاتيستاسيون. الا الكارون ديالك كان سالاري، اول حاجه خص اتيستاسيون دو طرافاي يجيبها بالخدمه، والدرني بورديرو ديال لا سي ان اس اس. مهم هادو. وكاين في الفيرس اخر كاين ها هما اللي خصكم تزيدوهم هما هادو. مهم قلنا لا سي ان اس اس اتيستاسيون دو طرافاي، لي فيش دو بي ديالو ديال 3 شهور التالية، يعني الا كان خلص في شهر 6 يعني 6 و5 و4 ولي 3 ديرني رولفي بونكير ديالو. الا كان الكارون ديالكم ماشي سالاري، كان كوميرسون ولا شي حاجه منفصله يعني على ماشي موظف كيما نقولوا، registre commerce ولا لا كارت بروفيسيونيل، dernier avis de patente et quittance de règlement de cette patte. مهم euh, الرخصه الكيتونس ديال الريغلومون، dernier avis d'imposition d'Araeb, et les 3 derniers relevés bancaires professionnels ou personnels. Ou il a qu'un retraité, attestation de versement de la pension, يعني اللي reçoit chaque mois. 3 derniers relevés bancaires personnels. دابا غادي ندوزو الى الكارون ديالك اسيدي كان في فرنسا. الكارون ديالك كالعاده ام ولا اب، اخ ولا اخت، الجد ولا الجده، العم ولا العمه، الخال ولا الخاله. attestation de prise en charge، يعني قلت لكم دخلوا جوجل تيليشارجيوها ويعمرها يسنيها. Pièce d'identité de votre garant
ou carte de séjour. يعطيكم يعني carte de séjour ديالو ولا باسبور ديالو الا كان عنده ناسيوناليتي ديروا فوتوكوبي. attestation de lien de parenté يعني قلت لكم الا كانت الخاله ولا مهم ديرها في المغرب. attestation de lien de parenté ديروها في المغرب. Dernier avis d'imposition, ريقولوها له غادي ديال les impôts. Trois derniers fiches de paye. Ok. Trois derniers relevés bancaires personnels. C'est bon. D'abord, غادي ندوزو le dossier pédagogique. Confirmation de création de compte Campus France que vous imprimerez depuis la messagerie de votre espace personnel. هادي في l'espace personnel تكون attestation. Attestation d'entretien. المهم هذيك l'entretien. Les 12 tours. Donc l'attestation. عطيوها لهم. Attestation d'inscription ou de préinscription dans un établissement d'enseignement supérieur en France. هادي قلت لكم من غتدخلوا Campus France غادي تلاقاوها تما. هاد لاتيستاسيون من غادي تلاقاوها تما راه داير لكم واحد اللين باش تيليشارجيوها تيليشارجي امبريمي وتفحها مع الفيزا. بوغ لي باشوليي الدبلوم ديال الباك هادي ضروري. ديرنيي بولتان سكولير ديال الباك. المهم من الاحسن ديرهم 5 6 باك. الا كنتو مثلا درتو شي اني يونيفرسيتير في المغرب. المهم كاع لي ديبلوم تولا ديالكم ديروهم تي سي اف ولا الدالف هادي راه باينه. Ou l'identité page de 1 à 6 de votre passeport. هادشدو باسبور ديالك دير الصفحة الأولى الزوجة الثالثة الرابعة الخامسة السادسة. والإشارة باسبور خص يكون باقي لك فيه مينيموم أكتر بعام. وإلا كانوا عندك دي فيزا قبل كنت تجيبيهم من أوروبا امبريميهم وتزيدهم معاك. كارت ديدونتيتي ناسيونال كارت ناسيونال كارت دو سيجور au Maroc هي كارت ناسيونال ديالكم. المهم هادشي اللي خصكم. اون بلوس كاين واحد لاتيستاسيون اخرى خصكم واحد الفورمولا اخر تيليشارجيوه وتعمروه. ها هو غير فيزا دو لونغ سيجور دوموند داتيستاسيون اوفي adressé à l'office national à l'office français de l'immigration et de l'intégration. المهم هادي تعمروها عادية. هادي اون فوا غادي تجيو هنايا. المهم من غادي تجيو هنايا تما نعطيكم عاود لي ديمارش ديالكم. المهم نتمنى هذا الفيديو يكون نفعكم. وإلا كان عندكم شي أسئلة خليهم في الكومنتير وأنا غادي نخليكم في الديسكريبسيون لي ليان باش تيليشارجيو هاد لي دوكيومون. المهم باسو اون بون جورني و بون كوراج والله يفرحكم. تشاو.